ساندرا سلامة، أهلا وسهلا فيك على ريباني سبارك. اليوم أول مرة بنستضيفك على الشانل تبعنا، وببرنامجنا سؤال. الفورمات تبع البرنامج هي حلقة قصيرة من 10 دقايق، فرح نبلش نسألك السؤال دغري بالمباشر. ساندرا سلامة مهندسة بعالم الاي تي والاتصالات، شو جابك من عالم التكنولوجيا على علم النفس؟ أول شيء بحب أشكركم على الاستضافة. مثل كل الأشخاص يلي بيقطعوا بحياتهم بمشاكل، يعني أنا ماني بعيدة وماني مختلفة عن غيري. فوقتها قطعت بمشاكل خاصة، لاحظت إنه أول شيء الواحد ما بيسترجي يحكي بمشاكله بالإجمال. المجتمع كمان في تابو كبير على كل شيء خاصه بالمشاكل النفسية أو الستريسرز اللي بنقطع فيها كل يوم. صحيح. من اشياء خاصه بالعائله، اشياء خاصه بالولاد، بحالنا نحن بشغلنا. منا هينه انه الواحد يحكي بمشاكله، وفي رفض كانه من انه هالمشاكل تكون شيء من الاشياء الطبيعيه يلي بتنحكى وبتتداول. وكمان يعني غاليه العلاج النفسي او المتابعه النفسيه بعدها بمجتمعاتنا. يعني سيرفيس غالي، you have to afford it، ومش كل الناس تقدر يعني تقدر تدفع هالسيرفيس. وفي كتير اشياء فينا نعرفها قبل، بدل ما نوصل على محل نقطة كرايسيس او محل يعني عن جد بنكون ما بقى فينا نحمل وبدنا عن جد مساعدة. في كتير اشياء فينا نعملها قبل in prevention تنتفادى انه نوصل لهالمرحلة. اشياء لازم نفهمها، اشياء لازم نتعلمها. يمكن نحن بمجتمعاتنا ما عنا تنشئة مثلا على تربية أولاد مزبوطة، ما عنا تنشئة مزبوطة على حياة الكوبل، حياة يعني نحن والشريك تبعنا. كمان ما بنكبر نحن ومنعبر عن مشاعرنا. نحن مجتمعات عادة لازم الواحد يكون قبضاي، يشد حاله، ما بيك شيء، كل شيء بيقطع، ما شفت غيرك. هيدول الاشياء المتداولة وقت الواحد بيكون عنده مشاكل. هو صراحة عملتي لنا هيك انترو رائعة. وحكيتي كأن عن كل الخدمات اللي بتقدمها سيرة somehow. اليوم انتو بسيرة عم بتقدموا صراحة بلاتفورم كتير حلوة. يعني اليوم كل انسان عم بيقطع بمشاكل، ان كان مشاكل نفسية من وراء ستريس خارجي عم بيأثر عليه، او ان كان شيء هو عم بيقطع فيه بحياته الشخصية، عم بتقدموا له سوليوشن بسيرة. يعني somehow هيك تقدروا تقدموا له سبورت بدل ما يتكلف 10 مليون دولار او مدري قديش تيقدر يعالج حاله نفسيا. طيب اليوم قلت شغله ختمت فيها الانترودكشن تبعي، شد حالك. كثير بنسمعها، انا خلص هلا ماشي الحال، ما شفت غيرك شو صار فيه، قول كتر خير الله، منيح، غيرك ما راح عند حكيم نفساني وصار احسن، انه او راح عند ابونا او عند شيخ او عند وات ايفر. طيب ما بتخافي انه يعني كثيرة تواجهوا هيدا الرفض، انه انا اليوم ليش بدي اروح عند حكيم نفسي او بدي الجا لهيك؟ انه خلص الحمد لله شفت حالي، بيي ما راح عند حدا وقطع بحلب ومشي حاله، انه انا كمان ما راح يمشي حالي. كثير بنسمع يعني هالعبارات. اول شيء ما بنا شيء، يعني طلعنا هيك ما بنا شيء، كلنا بنا شيء بنفس الطريقه. بس السيره ما يعني بسيره نحن ما بنطلع على الاوضاع المزمنه النفسيه او الميديكال كونديشنز، يعني psychological medical conditions. هيدا مش اختصاصنا. واليوم اكيد اذا الواحد بيعاني من مشكله نفسيه ميديكال لازم يروح يتعالج، ويعني ضروري. نحن بنشتغل كتير على التسقيف، على تعليم الناس، لانه في كتير ناس ما بتعرف انه مشاكلها بتنحل، بتفكر حالها لحالها، وهن مشاكل بسيطه كل يوم تتراكم معنا. يعني نحن اليوم ما بنحكي عن نحكي عن حياة اليومية، المشاكل اللي بتواجهنا مع أولادنا. مثلا كيف لازم نحكي مع أولادنا تنفرجي أولادنا إنه نحن بنحبهم، لأنه نحن مرات بنحبهم أكيد، بس أولادنا مرات ما بيفهموا علينا بالطريقة اللي بنحكي. كيف بنعيط، إنه ما لازم نعيط على أولادنا، كيف بنربي، كيف اليوم مثلا حتى مع الشريك الخناقة بتصير بالكابل، كيف نصلح
how to repair مثلا اذا صار في حيلا مشكل، مثلا كمان عن البودي ايمج، قد ايه نحن تقبلنا لجسمنا لصحتنا مهمه، انكزايتي، الديبرشن، ستريس، كيف نتعامل مع هالاشياء. بنحكي بالتروما، نحن مش بس يعني الاودينس تبعنا مش بس من لبنان، كمان من الوطن العربي. لاحظنا هالشيء يعني صح. نحن كنا معكم بكم سيشن كنتوا عم تعملوها، لاحظنا انه عندكم تنوع بالاشخاص اللي عم نشوفهم، في اشخاص من الخليج، في الاشخاص من المغرب العربي ومن مصر، يعني عندكم هيك تنوع من الاشخاص، اذا بدنا نقول من العالم العربي عندكم تنوع مش بس من لبنان، وفي حتى تنوع من العالم الموجوده، يعني عندكم مجوزين، عندكم عزابه، عندكم اولاد كبار بالعمر كذا، يعني وخاصه لانه مواضيعكم متعدده، الاودينس تبعكم متعدده. طب فينا هيك ناخذ شويه اكزامبلات، مثلا شو انجح موضوع عالجتوه، شو هيك شيء لفتك شخصيا، هيك شيء موضوع كان احب على قلبك؟ بنجرب نطرح كثير مواضيع حساسه، والطريقه اللي الناس فيها تفوت فيها على البلاتفورم تبعنا هي كمان انونيمس، يعني في الواحد يحافظ على السريه والبرايفسي تبعه، وبيقدر يشارك يسال سؤاله بطريقه انونيمس. ففي مواضيع انطرحت مثل الخيانه، مثل الثقه بالكابل، مثل حتى مثلا شو طرق الديسيبلين يلي بتضر الاولاد، الخناقه قدام الاولاد، طب نحن كتينز كيف نحكي معهم، كيف نحكي مع التينيجرز تبعنا بالامور الجنسيه، كيف نحكي مع اولادنا بالامور الجنسيه. هدول المواضيع بمجتمعاتنا بعدها شوي انه ما بتتداول. صحيح. اول شيء انك تقدر تفوت انونيمسلي شيء كثير مهم. سيرة كمان بتامن سيف سبيس، انت بتحس حالك بامان، لانه اول شيء منك لحالك. الاشياء اللي يعني الناس اللي بتتعرف عليها كمان عندها ذات المشاكل، وهيدي اول حل، يعني اول طريق للحل هي تعرف انه منك لحالك، تقدر تشارك معنا بالطريقه اللي بتناسبك. فيك تحكي، فيك تطلع على الكاميرا، وفيك تسال بطريقه انونيمس، وفيك بس تسمع لغيرك. هون ببلش عنا الهيلينج بروسس. بنعطي كتير معلومات لاخصائيه يلي على البلاتفورم، هن يلي بيديروا هالحلقات وبيتاكدوا انه المعلومات اللي عم توصل صحيحه. بنسقف الناس على كل موضوع بنحكيه، وميك شور انه اخر شيء يعني بدك تطلع من سيره، اول شيء يعني في امل، عندك امل انه مشكلتك بتنحل، كيف بتنحل، واذا ما كنت عارف انه يلي عم تقطع فيه مشكله بتصير تعرف، واذا مشكلتك بدها اخصائي كمان بتصير تعرف امتين تلجا لاخصائي او معالج نفسي باي حالات. وكل هالسيرفيس ببلاش، الناس فيها ما هيك بدنا نقول هيدا، انه انا اللي فاجأني بالموضوع انه في غير بلاتفورمز موجودين، وغير بلاتفورمز كلهم بيد بلاتفورمز، يعني في يقول انه كثير قليل لبل ما في حتى فيتشرز ممكن تتقارن مع سيرة، هوليك كلهم بيد، يعني بده يدفع. انتم عم تقدموا كل هالخدمات ببلاش، ليش؟ لانه اول شيء نحن we believe mental health should be normalized و democratized، يعني لازم تصير الصحة النفسية لازم تصير عندها اهتمام عند الشخص قد صحته الجسدية إذا مش أكتر، وقد كل شيء يعني بنهتم فيه نحن بحياتنا. هيدا يعني this is a side of our life كتير مهم، وبيأثر على كل النواحي التانية من حياتنا. الدعم النفسي كتير مهم. للأسف بمجتمعاتنا بعد ما عنا يعني ما عنا هالدعم عم بيجي من اذا بدك investors او مؤسسات تانية، يعني الدعم بعده قليل، في كتير نقص. كمان نحن بنآمن انه الشرك هي بتلعب دور كتير مهم، ولازم الشرك توقف حد الانديفيدوال، يعني الكوربوريتس بالسبونسرز يعني وقت يكون عندنا سبونسرز لحلقتنا، وقت يكون عندنا ناس عم تدعم بتقدر تساعد الشخص يلي اليوم ما بدنا بقى نحط باريرز او حواجز كرمال نتطلع بصحتنا النفسيه، انه انا ما معي مصاري ما في فوت على حلقه معينه، او خلينا هالمصريات اليوم حطهم بغير محل. ما بدنا حتى الانسان يفكر ويعطى الهم هالناحيه، لازم نوفر له قد ما فينا الاكسس يكون هين، ويكون شيء انه الناس عن جد حتى بالطريقه اللي بنوصل للعالم المسجز تبعنا قصيره سريعه وبطريقه قصه، يعني عنا حتى كونتنت مزبوط. على يوتيوب شفنا هيك عندكم حلقات مهضومه، حتى عندكم على الابليكيشن فينا نرجع نحضرهم،
حتى فينا نرجع نحضر السيشنز مظبوط. اذا قفيناهم، يعني مظبوط. مش انه خلص هي مره واحده وبتروح. بس لفتني شغله اليوم الشركات، نعم. يعني فينا نقول انه الكوكب كله قاطع بازمه ماليه يعني. مظبوط. بس اليوم اذا تم اذا حنحط انفستمنت بنفسيه او الصحه النفسيه تبع الموظفين، يمكن الروندومون تبعهم بيصير احسن. اكيد. وهن كمان بيكونوا عم يستفيدوا. اكيد الابحاث كلها عم بتفرجي انه اليوم انت بس تكون بشغلك ما بتترك مشاكلك على عتبة الشغل وبتروح. سو انت بتفوت على شغلك مع مشاكلك، مع نفسيتك، مع طريقة تعاطيك مع غيرك. كل هالاشياء بتجيبها معك على شغلك. فنحن اليوم وقتها الشرك بتساهم او بتعطي وقت او اهمية للصحة النفسية تبع الموظف. بتكون يعني بطريقة اول شيء عم تقدر تخلي الموظف يضل مع to retain الامبلويز، وبطريقه ثانيه كمان عم تخلي هالامبلوي يكون productive، يكون مرتاح، يقدر يركز على شغله. لانه هن يعني 80% من الحالات اللي بنشوفها هي او المشاكل اللي بنشوفها هي مشاكل حياتيه يوميه خاصه بالولاد وبالكابلز بالستريسرز اللي حوالينا. 100% الحاله الاقتصاديه منه شيء هيك هائل يعني، وبده مظبوط. شي 500 حكيم نفساني تيتعالجوا. صحيح. طب رح ارجع شوي لورا. شو ردك على الاشخاص يلي بيقولوا انه اليوم علم النفس انه جاي يحل محل انتر جيمات دين او الابونا او الشيخ او حيلا ديانه شخص اللي بيامن فيها، بصيروا يقولوا انه انا اليوم ليش تلجا لحكيم نفساني؟ خليني نروح عند الابونا، اكيد هو رح يقدر يشفيني او رح يقدر يسمع لي، او يمكن ما بيحكم علي او بيعطيني ايه من الانجيل او من القران هيك بتساعدني. لك الصحة النفسية عندها components إذا بدك كتير بتأثر فيها. الصحة الجسدية بتأثر على الصحة النفسية، الصحة الروحانية أو السبيريتوال بيأثر على الصحة النفسية والعكس. أوكي، فكل هول مترابطين ببعض، واحدة ما بتلغي الثانية. اليوم لازم يكون عنا spiritual dimension كتير منيح إذا عنا مرشد بيقدر يساعدنا ديني وبيقدر يعني خلينا نكون كمان عم نشتغل على إيماننا. هيدي ما بتلغي هاي. وفي مشاكل العلاج النفسي أو المتابعة النفسية بتعطينا حلول براكتيكال، كيف نتعاطى مع أولادنا، كيف نحكي، كيف ناخد نفس، كيف يعني نقدر نطلع من سيتواسيون معينة نرجع لحالنا ما ننفعل. هيدول تبس، وهيدا بدك تكون بتعرف بالعقل شو بيكون مشاعرنا، شو بيكون تفكيرنا، كيف هالسايكل بيصير بجسمنا، كيف نحنا كمان كأشخاص نقدر نعمل كنترول. يعني ما في شيء ما بيتغير، وعقلنا كل الوقت عم يتغير، وقادرين نطلع من مشاكلنا إذا قررنا وإذا عطينا وقت وإذا فتحنا قلبنا. لأنه ما فيك تجبر حدا يكون يسعى للعلاج النفسي. بدها تجي يعني تسميد انت بدك تصير واعي له. وعم نجرب نحن بكذا طريقه نقدر نوصل للناس ونفسر لهم انه هيدا شيء كل العالم يعني اتس كومن عند كل العالم. كل العالم بتقطع بصعوبات نحن بنسميها. مشان هيك سيرة هي بتتعاطى بالصعوبات تبع الحياه، وهي هالصعوبات اللي بتاثر على صحتنا النفسيه. فاكيد اليوم يكون عنا لايف بيربس، يكون عنا ايمان، يكون عنا دور اجتماعي، كلهم بيتكاملوا بيأثروا على الصحه النفسيه. نفيد غيرنا، نعطي باك تو كوميونتي، كل هيدا بيأثر على صحتنا النفسيه. طب بما انه صار بتخيل يعني وقفنا على الوقت، بس بدي اسال بعد سؤال. شو تعليق للاشخاص يلي بتقارب هيدا الموضوع كانه هو مفهوم جديد، وانه انتم جايبين لنا مفهوم جديد على حياتنا اللي هي الصحه النفسيه؟ اليوم نحن عشنا كل هيدا الوقت مرتاحين، مثل ما انت قلت بالاول ما بنا شيء، نحن حاسين حالنا كثير طبيعيين. اليوم وكانك عم بتقول انه كل هودي الستريس بدل ما يطلعوا فينا وبولادنا او بانهيارات بنعملهم كل فتره وفتره، او بعاداتنا يمكن بلا ما ننتبه، او بخصلات تصير بشعه فينا نعالجها عبر التسقيف، انه نصير واعيين عليها تنقدر نغيرها. صحيح ابسولوتلي قلتها بطريقه كثير مهمه. لانه اليوم حيلا مشكله عم نعانيها ما بتاثر بس علينا، بتاثر على الانفايرمنت تبعنا، الناس اللي حوالينا، المحيط، الناس القراب، بنأثر على اولادنا. عندنا مسؤوليه اليوم نهتم بصحتنا العقليه، وهي مسؤوليتنا نحن كاشخاص. وبصيره منسقف، منخلي الناس تحكي مع بعضها، منخلي الاخصائي يفسر اكثر، منخلي حتى نحن وي اوفر فري سيشنز تيفوتوا يحكوا مع اخصائي. كيف
على الابلكيشن تبعكم على اكيد. يعني الابلكيشن هي متوجهه على الاب ستور وجوجل بلاي. مزبوط. بيقدروا ينزلوها وكمان بيقدروا يتابعوكم على يوتيوب. كمان في يوتيوب شانل في كل السيشنز يلي قطعوا وفي كل الحلقات يلي قطعوا. كمان في يتابعوكم على انستغرام. مزبوط. عندكم تيك توك؟ عنا تيك توك على تيك توك كمان. على فيسبوك وعلى فيسبوك، على كل البلاتفورمز يعني موجودين. اكيد كل اللينكس رح تكون موجوده بالديسكربشن بوكس للاشخاص اللي بيحبوا يفوتوا. والارقام والسوري هو الويب سايت اكيد عم بيقطع على الشاشه من تحت مع كل الادرسز تبعكم. كلمه اخيره بتحب تقوليها لمشاهدي ليبانيز بارك؟ بيج ثانك يو للناس يلي عم تآمن بمشروع سيرة وعم بتساعد انه ننشر هالمبدأ انه الصحة النفسية منا عيب ومنا تابو ومنا لوكس. بالعكس الصحة النفسية ضرورية ولازم كل واحد يهتم فيها تيفيد حاله ويفيد غيره. أخوالي ثانك يو ساندرا. نحن بنشكر كل الاشخاص اللي عم يتابعونا. جايز ما تنسوا تشجعونا برايك وسبسكرايب. وبدنا نقول انه رح نسرق من ساندرا اكيد انترفيوز ثانيين وهيك عندنا كم بروجكتس لها، بس انه بنبقى بنطلعكم عليها اكيد بعدين. ثانك يو. ميرسي ساندرا.